شاء الله هاد الفيديو تلقاكم في احسن الاحوال، ومبروك عليكم هاد الشهر، ان شاء الله يدخل بالصحة والسلامة وطولة العمر يا ربي وبكل ما كتمناو. صح انا كنت غابره، ياك غابره، وديما كنغبر كنقول لكم لا راه كاين ظروف، ولكن ان شاء الله هاد المرة كان ظرف زوين، ماشي شي حاجة اللي خايبه. المهم كنعتبرها انا خطوة جديدة بالنسبة لي وبداية حياة تانية جديدة بالنسبة لي. انا راه باقا في المغرب، باقا ما مشيتش، باقا شوية عندي الامور مخربقه، عندي قرارات شوية باقا ما خديت حتى قرار فيهم، ياك ma copine؟ هيا الامور. امين يا ربي امين. كاين الشمس في الطريق، هادشي ما نعاودش لكم، هالبرد هالصهد. المهم اليوم غادي ندير shooting، غادي ندير shooting وان شاء الله بقاو معايا. انا يلا غادا، يلا جبت داكشي ديالي اللي ان شاء الله غادي تكتشفوا معايا في الفيديو. غادي نوصل للدار، المهم غادي نصاوب شعري، باقا ما مصوباش، وغادا نماكي حتى المكياج اللي دايرة ماشي غير، المهم مكياج سريع صافي، وغادي نوجد داكشي اللي غادي نديرو به shooting. خليكم معنا ما تمشيو فين باش تكتشفوا شنو هو داكشي اللي المهم داكشي اللي كان مغبرني والجديد اللي انا بديت فيه. كيف ما قلت لكم خطوة جديدة بالنسبة ليا، نتمنى يا ربي نكون توفقت فيها ونكون عند حسن ظنكم، وما فيها باس اللي تعاليق تكون زوينه، نصائح زوينة تخليوها ليا في les commentaires. خليكم فيديو باقي طويل. المهم هذاك الموديل اللي شفتوني كنلبسها فيه في الاول، القفطان ديالو هو هذا. مطروز كيبقى اختياري، تقدر تلبسو بالقفطان، تقدر تلبس الجلابه بوحديتها، تقدر تلبسها بلا جلابه. المهم البنات هذا الموديل الثاني اللي هو في le noir، حتى هو كيجي هكا بالقفطان ديالو. غادي نلبس الموديل les accessoires ورجعي. هذا الموديل الثاني ديال noir، هذا القفطان يعني تقدر تلبسيه بوحدو، تقدر تلبسو مع الجلابه، فيه فتيحات في الجناب. مع الدرس كيجي خفيف وزوين حتى هو l'éclairage، المهم حتى هو كيجي زوين. المهم البنات هذا الموديل الثالث حتى هو بقفطان ديالو simple، كلهم simple، دايرة لهم الدرس بحال هكا وضفيره، وهذا موسلين. المهم غتقبلوا عليا لان هادشي باقي جديد عليا وما عارفاش كيفاش غادي نصور في يوتيوب، هذا حيت فيديو ديال اليوتيوب، اما les vidéos اللي غادي ندير في la page ديال الانستغرام وداكشي sont professionnels، غير هذا اللي شوية باقي ما عارفاش كيفاش نعطيكم ال détails. ومهم انا نوريكم كيفاش. نسي واحد شوية عافاك. قفطان، وتقدروا تلبسوا حتى القفطان بوحدو حتى هو زوين، حتى الموديل تبارك الله لباسه. سير وخليه لا اسمح لي يا قلبي. المهم البنات، هذا الموديل الخامس. بالنسبة اللي بغات تكاتب ضرب صداق، وكاين اللي كيعجبو هاد الباج. طلاق. المهم على حساب الطلاق، لا الله ينجيهم. المهم جوهره بالراندا، دريس خفيف. انوريكم الجلابه ديالها، غادي تلبس هذا قصيرة هكا بالزواق في الجنب، ما عرفتش كتبان ولا لا مع l'éclairage. شفتوا؟ كتجي زوينة بالنسبة اللي باغا تكاتب ولا حضور خطبه. المهم شي حاجة خفيفة اولا مرا كبيره. كاينين الناس اللي عزيز عليهم هاد اللون، ياك؟ كاينين الناس كيبغيو هاد البيج. كتجي بحال هكا هكا، هنا راندا عادية وهنا حصيره مزوقه في الجنب. دير لي يدك هكا باش يشوفوا الدريس. درس مختلف على هاد اللون. كنشدو معنا الحساب. هذا كيمونو كيتلبس على جوج ديال الجوايه، دايرة ليه doublure هكا لتحت، تقدري تلبسيه هكا على هاد الجهة satin de soie ولا هاد الجهة كريب، كيجي على هاد الطريقة. هنا الموديل لابسه مع combinaison لتحت، تقدروا ديروه مع اي حاجة، ولكن je préfère combinaison بالنسبة للبنات راه كيجي زوين. كاين اللي كيدير ليه كسيوات. هكا بهاد الطريقة هادي الا قلبتوه يقدر يكون هكا ديال الحضور de préférence، ما هكاك في هاد الجهة ديال الخروج تقدري تخرجي به. المهم هو ديال الحضور وديال الخروج وديال كلشي. وبالنسبة للبس لداخل كل واحد ماشي يقدر يلبسو، حتى هو كيجي في الفيلم. هاد الموديل حتى هو ديال سميتو ديال الحنش ديال جوهره، حتى هي دايرة لها حصيره والزواق بحال هكا بالحبه بالضرس في الكميم، ما نجدو عليه هنا بالقب حتى هو فيه الضرس وهكا مغلف. ممكن شوية بالفتيحات في الجنب. ايوا صافي. المهم فيديو قبلوا عليه كيف ما هو. بقى عيد باديه كتبان طول الناس تيبقالو ماناش كاين. المهم collection زوينة دايرها بالعشق وبالذوق، وان شاء الله راه باقي collection واحدة اخرى اللي حنا خدامين عليها. ان شاء الله غادي تشوفوها معايا في فيديو واحد اخر. المهم بقاو معانا، حنا باقيين كاين بقى عندي موديل واحد ان شاء الله. نتمنى يا ربي هادشي كامل يكون عجبكم. خليكم تشوفوا وريو. هادي راه فيها فتيحات في الجنب. المهم جوهره بعدا راه عجبوا بها. هادي جوهره ديال الحنش. و les tailles البنات راهم standard، تقدري تنقصي منها وتقدري تزيدي فيها. كيف تقدري الا كنتي ضعيفة نقصوا لك منها، ولا كنتي ما شاء الله جاتك مضيقه ولا هذاك نقدروا نزيدوا في العبار ديالها. الموديل هربت لينا عيات. ايوا اختي ها هي وجدات لينا يا اختي المسمنات. باينة يا اختي كيشهي في راسك ما شاء الله، سخون. بنينه. هادو بختو جبدت لينا المسمن ما شاء الله، بنين بنين. هادي انا. هادي هادي ديال الآخر. لا عندك شي صندوق دايرة في البوردو. وحنا كنصور. المهم الفيديو غتقبلوا عليه، حنا مديرينو لا زواق لا والو. هادي بالسلسلة والطراس، ديك اللي هي simple وهماويه هي هادي، كتجي واعرة و classe في اللبسه، classe. وحدين شادين فيا النميمة من الله. المهم البنات، كان هنا هذا هو النهاية ديال الفيديو ديالنا ديال اليوم. كان فيديو ديال shooting كيف ما قلت لكم، هذا هو اول مشروع ليا. نتمنى ان شاء الله يا ربي ينجح. بداية جديدة، نتمنى نتوفق فيها. المهم سالينا shooting ديالنا، ما عرفتكم العيا ولا la fatigue. كلينا. المهم بعدا كان ورانا واحد الجمهور، واحد الفرقة. المهم دوزنا shooting زوين، فيه الضحك فيه النشاط، جمعنا شي شوية. المهم نتمنى يا ربي يعجبكم هادشي اللي صورنا. نتمنى تخليو ليا نصائحكم تعليقاتكم، غير هي بطريقة لطيفة، لان راه قلت لكم هذه اول تجربه ليا، وحتى الفيديو بالنسبة ليا راه المهم طريقه جديدة باش غادي نصور، يمكن المهم شي حاجة اللي انا ما متعوداش عليها. خليت لكم الراحة، نشوفكم في فيديو جديد وفي collection جديدة ان شاء الله. الموديل بركة كتهضر. المهم كاين واحد الجمهور كيهضر على اللبس. خليت لكم الراحة، bye bye. اخر لبس هي اخر.